انتبه يا إبراهيم، قائد لواء تعز ناوي يغدر بك. هل تعلم عزيزي المشاهد أن الرئيس إبراهيم الحمدي رحمه الله تعرض لأكثر من محاولة فاشلة لاغتياله قبل أن تنجح الأخيرة، والتي أدت إلى استشهاده في أكتوبر سنة 1977؟ وهل تعلم أن أول محاولة اغتيال تعرض لها جرت بعد مرور 11 شهرا فقط من توليه الحكم، وأن أحد ضباط الجيش هو من أنقذ حياة الرئيس الحمدي في تلك المحاولة؟ وهل تعلم أنك أخي المشاهد ستتفاجأ عندما نذكر لك علاقة الرائد علي عبد الله صالح ودوره في تلك المحاولة؟ في هذا الفيديو سنحكي لكم تفاصيل أول محاولة اغتيال تعرض لها الرئيس إبراهيم الحمدي، أسبابها ومسبباتها وكيفية نجاته منها، وعن دور الرائد علي عبد الله صالح في تلك المحاولة. بداية ننوه لكم متابعي قناة رضوانيات أن ما سنرويه هنا من أحداث وتفاصيل جانب منها أخذناها من مذكرات الشيخ عبد الله بن حسين الأحمر، والجانب الأكبر والأوسع نقلناها لكم من الجزء الرابع من مذكرات الرئيس القاضي عبد الرحمن الإرياني، وهي المذكرات التي يجمع الكثير من الباحثين على كونها من أوثق المراجع المتوفرة. في المذكرات المشار إليها كشف الرئيس القاضي عبد الرحمن الإرياني عن محاولة بيت أبو لحوم وعبد الله بن حسين الأحمر اغتيال الرئيس إبراهيم الحمدي عند وصوله إلى تعز. تلك المحاولة الموؤودة جاءت عقب ما يسميها الإرياني بالحركة المضادة للحمدي وقراراته الحاسمة بتصفية نفوذ المشايخ. سنسرد لكم تفاصيل الحركة المضادة والتي قادها الحمدي بالتسلسل وصولا إلى محاولة الاغتيال الفاشلة. لقد كانت البداية مع بيت أبو لحوم عندما رأى الحمدي أنهم المنافس الأول والأخطر، ففي يوم 27/4/1975 أذيع من صنعاء صدور قرارات عسكرية قضت بإقالة المقدم علي أبو لحوم من قيادة قوات الاحتياط العام، وتعيين المقدم حمود قطينة بدلا عنه، وإقالة محمد أبو لحوم من قيادة اللواء الأول مدرع، وتعيين المقدم محسن سريع بدلا عنه. يقول الشيخ الأحمر في مذكراته: عندما أعلن بيان بتغيير بيت أبو لحوم من قيادة الجيش يوم 27 إبريل 1975 عارضت ذلك. وأضاف: حينما جاءت لي الأخبار وأنا في مجلس الشورى قمت من القاعة إلى مكتبي واتصلت بالحمدي تليفونيا، وجرت بيني وبينه مشادة قوية. يقول الإرياني أن المقدم الحمدي بتلك القرارات قد بدأ حركته المضادة بتصفية بيت أبو لحوم الذين يشكلون مع من معهم المنافس الأول والأخطر. الشيخ عبد الله بن حسين الأحمر اعترف ضمنيا في مذكراته وتحديدا في صفحة 224 أن مجاهد أبو شوارب وبيت أبو لحوم قد عرض عليه أكثر من مرة فكرة التخلص من إبراهيم الحمدي، إلا أنه حسب كلامه قد رفض ذلك. اللي حصل بعدها أنه بعد يومين فقط من إذاعة تلك القرارات أذيع من صنعاء قرارات أخرى جديدة أصدرها القائد العام الرئيس الحمدي، واستهدفت هذه المرة الإطاحة بأهم نصير وحليف للشيخ عبد الله بن حسين الأحمر، وهو مجاهد أبو شوارب، إذ قضت تلك القرارات بتعيين أحمد الغشمي نائبا للقائد العام بدلا عن مجاهد أبو شوارب، وتعيين علي صلاح قائدا للواء المجد الذي كان يقوده أبو شوارب أيضا. يقول الشيخ الأحمر في مذكراته: اشتد الخلاف بيننا وبين إبراهيم ولم أعد أطمئن إليه، وتذكرت ما كان يبلغني به مجاهد وبيت أبو لحوم من أن هذا الرجل خطير. علق الإرياني على القرارات الأخيرة بالقول:
هي أيضا جاءت تصفية لنصير قوي من أنصار عبد الله بن حسين الأحمر وسنان أبو لحوم ومحسن العيني، ولم يتبقى سوى الشيخ الأحمر والذي قد يأتي دوره ليصبح الحمدي بعدها هو الحاكم بأمره في اليمن. وذكر الإرياني أنه بعد أيام من صدور تلك القرارات الجريئة التقى بالأستاذ عبد الله حمران المبعوث الشخصي للرئيس الحمدي إلى سوريا، وفي ذلك اللقاء شرح له الأوضاع في اليمن، وأخبر حمران الإرياني أنه لم يخرج من صنعاء إلا وهو على علم بما سيصدر من قرارات عسكرية. بل وأكد للإرياني أن الاتجاه في الأيام القليلة القادمة هو إنهاء سلطة الشيخ عبد الله بن حسين الأحمر من خلال حل مجلس الشورى. للعلم الإرياني في مذكراته لم يخفي تأييده لقرارات الحمدي، ووصفها بأنها تصب في مصلحة البلد. بعد صدور تلك القرارات يقول الإرياني: زارنا الأستاذ أحمد الحداد الموظف في الخارجية اليمنية وهو آت من صنعاء، وقد أخبرنا عن محاولة بيت أبو لحوم وعبد الله بن حسين الأحمر اغتيال الرئيس إبراهيم الحمدي عند وصوله إلى تعز، وكان المدبر لتلك المحاولة هو المقدم درهم أبو لحوم قائد لواء تعز حينها. وأضاف: لكن أحد الضباط المتعاونين مع المقدم درهم أبلغ المقدم الحمدي بما يخطط له قبل وصوله إلى تعز، فعاد الحمدي من الحديدة إلى صنعاء، وفور وصوله هناك أصدر قرارا بفصل المقدم درهم أبو لحوم من قيادة لواء تعز، وعين بدلا عنه الضابط الذي أبلغه المؤامرة وهو الرائد علي عبد الله صالح. وأضاف الإرياني على لسان الحداد أن تلك المحاولة الفاشلة في تعز تبعتها محاولة اغتيال أخرى فاشلة في صنعاء.